السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نتعلموا كيفاش نروتيو في ايجل سيركوي امبريمي اون دوبل فاس. بون سيركوي امبريمي اون دوبل فاس يلزم نعرفوا باللي يعني نجمو نقولوا باللي كاين دو ميثود كيفاش نروتيو سيركوي امبريمي اون دوبل فاس. سا ديبون سيركوي امبريمي كيفاش راح يخدم. الا راح نخدموه وحدنا في الدار دو فاسون ارتيزانال ولا راح نخدموه اون سيري، صدير نبعثوا لي فيشي لان فابريكون تاع سيركوي امبريمي ويخدم لنا السيركوي امبريمي اون سيري. دونك ماشي كيف كاين دي بريكوسيون ا بروندر في الزوج حالات. نبداو بالحاله اللي راح نخدموا سيركوي امبريمي اون سيري، راح نبعثوا لي فيشي هذوما نبعثوهم للفابريكون تاع سيركوي امبريمي. دونك باش نبداو خيرت هاد لاكارت. La carte, c'est une carte de développement pour un microcontrôleur Atmega. بون هذه ديجا لا كارت راهي ديجا مخدومه وكلش. حبيت برك باش نسهل الامور نعاودو نستعملو سيركوي امبريمي تاعها. دونك نحيت دي ليزون وخليت دي ليزون لي ديجا مديورين باش نربحو الوقت، باش ما نجوتيوش لا كارت من الزيرو. دونك دي ليزون لي راهم اون بلو. دونك على بالكم بلي لي ليزون لي راهم بالبلو سي لي ليزون دو كوتي سودير، ولي ليزون لي بالروج بالاحمر هادو سي لي ليزون لي يجيو الكوتي كومبوزون. دونك يبقاو لنا روتاج في الكوتي كومبوزون مازال ماهوش مروتي. دونك نسيو نروتيوه مع بعض. حاجه اللي عندها اهميه كبيره ونستعملوها بزاف في الروتاج في سيركوي امبريمي اون دوبل فاس هي لي فيا. لي فيا واش هما؟ لي فيا نستعملوهم باش لا كونيكسيون تجوز من اون فاس لا فاس الاخرى، تطير من لا فاس كويفري اللي من تحت كوتي سودور لا فاس كوتي كومبوزون ولا لانفيرس. دونك مثال نشوفوا بلي كاين لا ليزون هذه هنايا، فوالا هذه هي. دونك هذا البوان هذا البين تاع الكونيكتور لازم تكون ريلي مع لا بين تاع الكونيكتور هذايا ومع لا ريزيستانس هذه ومع هذا البين تانيك وهذه. دونك نشوفوا بلي هناك شو راهي الحاله مغلوقه ملي نجوز لا ليزون ما كانش. دونك هذا لا ليزون هذه نسيو نديروها لا فاس كوتي كومبوزون. دونك لي فيا قبل ما نبداو نجيو نشوفوا لي ميتي مليمتر لاغري راهي مريقليه سوا. بون نجيو ثاني نكريو لي فيا. دونك لي فيا نديروهم دو بريفيرونس على لافوا سيركولير. بون و البيرساج بون نديروه 0.6 والديامتر نديروه مثلا 1.2. فوالا دونك رانا قلنا الفيا تاعنا كيفاش تكون صح. دونك نجيو نبداو الروتيو هنايا مثلا كليكو على روتاج نجيو نكليكيو هنايا. بون هنا ديجا رانا في لافاس التحتانيه. دونك لازمنا هذه نروتيوها من الكوتي كومبوزون من الفوق. دونك او بيان نجيو لهنايا نبدلو لافاس ولا نجمو هنايا نكليكيو sur البوطون سونترال تاع لا سوري نبدلو نكليكيو sur البوطون سونترال نبدلو لاكوش باسكوليو ما بين لاكوش سوبيريور ولاكوش انفيريور. فوالا دونك نريغليو ثانيك الويدث لارجور تاع لا بيست هنايا 0.6. فوالا نجي لهنايا. فوالا هكا رانا درنا ليزون ما بين هذا البوان وهذا البوان صح. دوكا نزيدو نكملو الاخرين كيف كليكيو هنايا. فوالا دونك ما بين لا ريزيستانس وهذه هي كيف. فوالا من بعد نكملو هذا البوان نكليكيو منا. فوالا
نشوفو دي ليزون اخرين، مثلا هاد لا ليزون واش مازال هادي مع لا ريزيستونس مع هادي. نجيو لهنايا نكملو هاديا، كليكيو نجيو لهنايا نبدلو لا لارجور، نقصو في لا لارجور نديرو 0.4 باش نجيبو نجوزو بين دو بين تاع سيركوي انتيغري بلا ما يصرا ان كور سيركوي، ونعاودو نردو لا لارجور مثلا. واش كاين ثانيك هادي لا ليزون مع هاديا، نجمو هاديا باغ اكزومبل نديروها بطريقة أخرى، نجمو نجوزوها منا ونمشيو في لافاس التحتانية مثلا هذا 0.4 نضربو 0.6 فوالا. نزيدو نكملو هادو بوطون ميليو فاس دي كومبوزون نحيو 16 باش نموديفيو سينو كاريمون يبقى هكدا ديريكت. نعاودو نردو نكوش 16. بون كونسيرنون لي فيا، هنا رانا مستعملناش لي فيا، هنا رانا درنا دي ليزون ديريكت ما بين دي بين تاع دي كومبوزون و دي كونيكتور ديريكتومون. ساعات كيكونو عندنا دي ليزون مثلا دوك نشوفو باغ اكزومبل مثلا نشوفو هادي وين تروح راح تجي لهنا. بون عندنا تانيك هادي نجبدوها منا، وهاديك الأخرى الليزون هادي نشوفو لها شنو وقت آخر. دونك هاديا نجوزو الليزون هادي زيرو كات زيرو سيس صح. عندنا ثانيك هادي وعندنا هادي مع هادي لا ليزون هاديا صح. لا ليزون هادي حنايا راهي الحالة مغلوقة لي دو فاس، يعني نشوفو منا من لاكوش التحتانية ما نجموش نجوزو ومن لاكوش الفوقانية كيف كيف راهي الحالة مغلوقة. دونك هنايا لازملنا شوية جيمناستيك باش نجوزوها. دونك واش نديرو، دونك هاد لا ليزون راح تجوز على بليزيور فوا، تجوز من لافاس من اون فاس لافاس الاخرى. دونك مثلا كيفاه نديرو نجوزوها، نبداو قبل لاكوش التحتانية نجيو لهنا، وهنايا دوكا نو نجيو نجيو لهنا
فوالا هنا نديرو فيا. دونك هنايا رانا في لافاس كوتي كومبوزون. دونك باش نجوزو لافاس كوتي لا رانا في لافاس كوتي سودور. باش نجوزو لافاس كوتي كومبوزون دونك نوتيليزيو ان فيا. دونك كيفاش نديرو نوتيليزيو ان فيا؟ بون بيس كونفيغورينا ديجا الفيا. دونك هنايا راني هكذايا، ومن بعد قباله نعبز شو رانا حنجوز لافاس الفوقانيه يقل يدير يعرف لي بلي ثما بعد يجي فيا. فوالا جزنا هكذايا الكوتي كومبوزون، نكمل الروطاج تاعي هو اوتوماتيكمون يدير الفيا. فوالا دونك نجيو لهنايا نقصو في لارجور. نزيدو لا لارجور 0.6. فوالا درنا الليزون تاعنا صح. نشوفو هنا بلي ايكل دار. هنا استعملنا فيا هو نهار لي اون بيست تجوز من اون فاس لا فاس الاخرى. دونك الفيا هذيا نكملو شويه روطاج، من بعد نعاودو نجيو نحكيو على الفيا بلوس اون ديتاي باش نحكيو على امور اخرى. دونك نكملو السيركو امبريمي تاعنا. مثلا عندنا هنا اللي نكملو لا ليزون هذيا. وين نجمو نديرو دي ليزون من تحت نديروهم من تحت، وين ما نجموش نديروهم في لافاس الاخرى صح. من بعد عندنا هذه الجوز. دونك هنايا مثلا هنا كيما هذيا نديروها نكملو نروتيوها لافاس تحتانية، وهذه منجموش نديروها من تحت باسكو يصرا ان كور سيركوي. دونك هذه نجوزوها في لافاس كوتي كومبوزون. فوالا هذه هنايا اوبليجي نديروها لافاس كوتي كومبوزون، سينا لازمنا نديرو فيا ونكملو. دونك كيما هنايا هذه لا لارجور. بون هنا هذا ريغولاتور. دونك هذه لونطري وهذه لا سورتي. الريغولاتور دونك هنايا نستعملو لا ميم ايبيسور تاع لي بيس كيما هنا مستعملين 1.27. دونك هنا كيف نديرو لي بيس هذوما ب 1.27. نديرو تشينج with 1.27 شلون. فوالا هنايا كيف صح. عندنا ثاني هذه هي وين تروح الليزون هذه تجي لهنا تجي لهنا. هنا ما كاش بوسيبيليتي وين نجوزوها من لافاس كوتي سودور. دونك نجوزوهم من لافاس الفوقانية نكملو نوتيوهم لافاس الفوقانية. شنو هذا هنايا؟ دونك لارجور 0.6. نزيدو هذي صح. واش مازال هنا راه كاين اشكال جاب ربي. عندنا هذه لا ليزون ماهيش مروتية صح. دونك هنايا هذه راهي مغلوقة. هنايا هاد لي دو بوين لازم ترليو مع بعضهم بعض. وهنا من التحت ما كاش منين نجوزو لا ليزون، ومن الفوق كيف. دونك واش نديرو نحيو هاد لا ليزون نجوزو هذه قبل. مثلا نجوزوها منا فوالا. من بعد واش عندنا هذا وين يروح؟ الليزون هذه وين تروح؟ صح هذه 3 بوان. دونك هذه مع هذه مع الليزون هذيا. دونك هنا واش نديرو
كان نبداو قبل نجيبو لا ليزون هادية لا كوش سوبيريور. هنايا نموديفيو هذا السيغمون هذايا، هذا نجيبوها من بعد هذه تاني كنموديفيو هذا السيغمون. نديرو مثلا نمشي هنا كنترول زد نعاودو نجي هكذا صح. دونك واش مازلت لنا لا ليزون، مازلت لنا لا ليزون هذه. دونك هنا نديرو فيا في الحقيقة راه كيما كنا دايرينو من قبل غير هذا نحيو هاديا هذا ميساعدناش نحطو هاديا. دونك هكذا نخليو شوية لسباس للفيا لي نديروه. فوالا هذايا نروتيوه كوتي سوبيريور، نديرو فيا هنايا نزيدو فيا وفلاخر نجمو نديروها هنايا. فوالا حلينا المشكل. صح نكملو. واش مازالو لي ليزون ما كملناهمش، جاب لي ربي كملنا كلش. مازالت حنا ليزون هاديا وبعد فيريفيو هادي هنا ماشي بيان. دونك هادي هذا البوان كوندونساتور مع البلون دو ماس تاع الريغولاتور، وهادي هي لارجور هنا شحال 0.6 نبقى 0.8 فر مليمتر مليمتر. فوالا هكذايا نورمالمون لي ليزون مكامل مديورين. دونك نشوفو بلي ما عندناش دي ليزون ايريان، دونك نورمالمون كلش خلاص صح. ما استعملناش بزاف لي فيا هنايا، درنا لي فيا استعملنا واحد هنا وثلاثة كلش. بون هنا نشوفو لي بلي لاباط تاع الكومبوزون هذايا هذه وين تروح؟ صح هنا تتسودا هذا الكومبوزون ما يتسوداش من تحت، يتسودا من الفوق، والجهة هذه تتسودا من تحت صح. دونك كيما هنايا عندنا كيف هنا يلزم نستعملو ان سيبور سيبور ماشي ان سيبور سامبل. مثلا الا درنا سيركوي انتيغري ديريكت ودينا فيه لابلاك، دونك هنايا يلزم هذا البوان سوديوه نردو بالنا في لاسودور تاعو. هي جينيرالمون كي نديرو ان سيركوي امبريمي اون دوبل فاس، هاد لي ترو هذوما يجيو دي ترو ميتاليزي، ستادير ان ترو لي فيه لو ترو يجي سيلندريك يجي كوندكتور. دونك كي نسوديو من التحت حتى ما كاينش اون ليزون تروح حتى مضرب، كاين غير لاباستي برك. دونك كاين اون ليزون ما بين لاباستي التحتانيه واللاباستي الفوقانيه تاع هاد لابين هذه. دونك يسوفي برك نسوديو من تحت نورمالمون ما كاينش مشكله. هذه حاجه. ثانيا دوكا لو كان مثال نحبو نخدمو سيركوي امبريمي هذايا في الدار، هنا يبقى عندنا شويه بروبليم، لازم ناخذ واحد الاحتياطات كي نخدمو لي سيركوي امبريمي دوبل فاس في الدار، اللي هما نسيو قدر المستطاع نيفيتيو هذا الحالات. كيما هنايا مثلا هنايا نسيو لي كومبوزون نديروهم كاع يتسوداو من التحت ما يتسوداوش من الفوق، باسكو دي فوا كي نبداو نسوديو في لي كومبوزون من بعد شغل ان بوان نغلقوا عليه. مثلا رانا درنا هذا الكونيكتور، فوالا سوبوزي رانا سودينا هذا الكونيكتور، ومن بعد من بعد نروحو نسوديو هذا السيركوي انتيغري، نهار نروحو نسوديو هذا السيركوي انتيغري. دونك هذا البوان يتسودا من الفوق، دونك باش تسودا من الفوق يلزم نجيبو الفيراسودي من هذه الجهه منا
وهنايا نشوفوا اللي بلي الكونيكتور يجيني هنا. دونك نولي عندنا اشكال هنايا ما نجموش نسوديو البوان هذايا. كيف هنا هذا هنايا ما نجموش نسوديوه لو كان نخدموا هذا السيركوي امبريمي في الدار. علاه؟ باسكو هنايا خاطش في الدار كي نخدموا سيركوي امبريمي لي ترو ماهمش ميتاليزي، دونك ما شحين يكونوا دي ترو ميتاليزي، ما نجموش نديروا لي ترو ميتاليزي في الدار. دونك هنايا يصرالنا مشكل. المشكل اللي هو سيكو هذا الهيدر هذايا الكونيكتور هذا لو كان نبلاصيوه ونروحو نسوديو من تحت لا ليزون ما بين لاباسي التحتانيه والفوقانيه ما كانش ليزون. دونك كون نسوديوه ما يتسوداش، دونك يلزمنا نسوديو من الفوق. والكونيكتور هذا ما نجموش نسوديوه من لافاس كوتي كومبوزون باسكو راه مغطي هنا بالبلاستيك، هذا يجي بلاستيك هذايا دونك مغطي، دونك ما يتسودناش. دونك هذا كيف دونك كي نخدمو سيركوي امبريمي باش بالطريقه اللي حنا يعني نعرفوا بلي حنا نخدموه في الدار. واش يلزم نديرو؟ يلزم كامل لي ليزون اللي يوصلوا للكومبوزون يكونوا من تحت ما يكونوش من فوق. مثلا كيفاش نحلوا المشكله هذه؟ مثلا هنا هاي كيفاش نديرو؟ هنايا نديرو هذايا نحيوه هذايا مثلا نديرو هكذايا بعد هنا نديرو فيا هذا من تحت. دونك الفيا نجمو نديروه الفيا واش هو انترو، ومن بعد نديرو ان بران دو فيل يجي هنايا في الوسط ونسوديوه من لي دو كوتي باش تولي كاين ليزون الكتريك ما بين لا فاس انفيريور ولا فاس سوبيريور. دونك من بعد هنايا كي نسوديو الكومبوزون، هنايا الكومبوزون راح يتسودا من تحت. هنا كيف لازم هنايا هذوما نبعدو شويه لي بيست هذه لتحت، وهنا نديرو فيا. دونك كيفي هنا كيف مثلا هنا كيفاش نديرو؟ نحيو هذايا لا ليزون هذيا، هنا نديرو هكذايا فيا ويجي هكذا كيف هنايا دوكا كي نديرو بهذه الطريقه ننجبو سيركوي امبريمي دوبل فاس نخدموه في الدار ونورمالمون ما يكونش عندنا اشكال. لا ريغل تاع كي نكونوا نخدموا سيركوي امبريمي في الدار هي يعني ما يلزمش لي ليزون اللي يوصلوا للكومبوزون يكونوا من لافاس سوبيريور، دائما يكونوا من لافاس انفيريور كيما هنايا. كيما هذايا كيف هنايا هذايا مثال كيفاش نديروا له؟ نحيو هذا لا ليزون هذه هكذايا نديروها بهذه الطريقه هكذايا لافاس سوبيريور مثلا تجي هكذايا. دونك هنايا نديرو هذه من تحت وهنايا ندوزو لافاس الاخرى. لا رانا غلطنا، هذه تجي من تحت. دونك نديرو هنايا تجي من تحت كليكيو ومن بعد كليكيو بوطون الوسطاني باش نديرو فيا هنايا. فوالا لازم نديرو هكذايا. هنا نشوفو في الكونيكتور هذايا كامل لي ليزون راهم يجيو من الكوتي انفيريور لافاس انفيريور ماشي لافاس سوبيريور. دونك هكذايا نجمو نسوديوه ما يكونش عندنا مشكل. هذه راه ديفيرونس ما بين سيركوي امبريمي كي نخدموه لرواحنا في الدار وما بين نخدموه برا دو فاصون اندستريال. دونك لازم نديرو هذو يعني امور نزيدوها. الوغ كون نخدموه عندنا فابريكو تاع سيركوي امبريمي نروتيوه ديريكت كيما هكذا راهو وما عندنا حتى مشكله بلا صودور. من بعد حاجه واحده اخرى يعني كي نخدمو سيركوي امبريمي في الدار لي فيا يلزم نعرفو لي بلي مثلا نشوفو الفيا هذيا بروبريتي لو ترو تاعها راهو 06 حنا ما في المارشي ما نصيبوش لي ماش تاع 06. دونك يولي عندنا مشكل تاع في البيرساج. دونك هذا الفيا كيما راهي نباسيوها ب 06 دونك الترو يزيد يكبر. واش يصرى؟ هاي كيفاش تولي دايره نديروها باغ اللي ماشي الصغار كامل اللي في المارشي حنا عندنا 08. دونك كيفاش هاي تولي الفيا كيفاش دايره؟ تولي هذا لانو هذا يولي رقيق بزاف وينجم يطير كي بيرسي وينجم يطير ولا كي نكونو سودي ولا ينجم يروح. دونك اوبليجي لي فيا كي نخدمو سيركوي امبريمي اللي حين نخدموه في الدار دونك لي فيا نديرو البيرساج لو ترو سونترال ب 08 والديامتر البراني هذيك نكبرو فيه نديروه هنايا راهو 27. دونك نديرو
نديرو هنايا تشانج ديامتر ان كات مثلا، فوالا ان كات هكداك وقليل، نزيدولو كات سيس، فوالا هكذا راهو مقبول، هكذا ولا اكثر. جينيرالمون لو رابور ما بين الديامتر تاع البيرساج والديامتر اكسترن تاع الفيا يكون الدوبل جينيرالمون، ماشي اون ريغل مي جينيرالمون. اذا كي نشوفو هنايا بروبريتي، هنا نصيبو البيرساج 0.8، نورمالمون البراني نصيبوه مينيموم 1.6، يعني لو دوبل ديامتر 1.6، فوالا. هذه هي باش تكون فيا مقبوله ونجمو نبرسيوها، يعني وما يصرالناش مشكل ولا تديكو ولا من سيركو امبريمي ولا كيف هنايا. هذوما ثاني لازمهم كامل يتبدلوا لي فيا. بروبريتي ديامتر تاع البيرساج ندير 0.8 والديامتر اكسترن لو دوبل اللي هو 1.6، فوالا هكذا. لازم كامل هذه ثاني ريغل ريسبكتي باش ما يصراولناش مشاكل كي نكونوا نخدموا سيركو امبريمي في الدار. هذا هو الفرق ولي بريكوسيون ابروند ما بين سيركو امبريمي دوبل فاس كي نخدموه في الدار ولا كي نخدموه عند فابريكون تاع سيركو امبريمي. هنا كيف مثلا نشوفوا هنايا تانيك يلزمنا فيا وحد اخر هنايا باش لا بيست هذيا تجي في الكوتي انفيريور تاع سيركو امبريمي باش كي نسوديو، باسكو ان كوندونساتور كيما هذايا كوندونساتور بلاستيك تاع 100 نانو، نجمو نسوديو من تحت بصح لا ليزون ما طلعش الفوق باسكو الترو ماهوش ميتاليزي، دونك هذا لا ليزون هذه كوتي سوبيريور ما نجموش نسوديوها كي نبلاصيو الكوندونساتور. دونك اوبليجي هنايا نديرو فيا، نديرو اون دينيير فوا ديمونستراسيون. فوالا نعاودو هذا لا ليزون اللي نديبلاسيوها شويه لتحت، دونك تجي هكذا هكذايا، ويب اب نحيو هذه نعاودو نديرو هذيا هكذا، فوالا نجي هكذايا. غادي نديبلاسيوها شويه لتحت باسكو هنا كاين اسباس صغير بزاف باش ما يصرالناش كلشي. فوالا دونك ندورو كامل على لي ليزون اللي يروحو ديريكت للكومبوزون كيما هذوما، هذا هادو كامل ندورو عليهم. هذا ثانيك باش ننجمو نخدمو سيركو امبريمي ما يكونش عندنا مشكل. بون لي بلون دو ماس راهم ديجا مديورين، كليكيو عليهم، فوالا هاك باش يولي سيركو امبريمي تاعنا. نجمو نشوفو بلا فاس، نحيو لا فاس انفيريور، فوالا كيفاش يخرج داير سيركو امبريمي. لا فاس الاخرى دونك هذا هو الروتاج تاع سيركو امبريمي اون دوبل فاس بلي ترو بلي فيا. و بون لي فيا كاين وين ما يكون كيما في الدار ما يكونوش ميتاليزي اترو ميتاليزي، وكي نخدموهم عند فابريكون برا يكونوا اترو ميتاليزي نورمالمون. فوالا هذه هي ريزولتا فينال كيفاش السيركو امبريمي تاعنا اون دوبل فاس. نشوف السيركو اوريجينال اللي خدمناه تاع هذا كيفاش مخدوم برا. ها كيفاش داير الاوريجينال. لا جبنا بين موش الاوريجينال وقيلا اخر. دوكا هذا اسمه سيركو ديف بورد، هذا الاوريجينال رانا موديفيناه، كنت دايرين كوبي. بون ماهوش مشكل، هذا نجمو نخدموه برا ولا في الدار. بون ماهوش كامل هنايا نجمو كاين دي كوريكسيون افير، وكان باش نخدمو في الدار مثال كيما هنايا يعني لازمنا فيا هنا وفيا هنا وهنا كيف دونك مازالت فيها الخدمه لو كان نخدموه في الدار. لو كان باش نخدموه برا نجمو نخدموه برا ما كاش مشكل. هذه هي الفيديو تاع اليوم، نحبسو هنايا، نتلاقاو المره الجايه ان شاء الله. السلام عليكم.